مرحبا بكل متابعين قناة جوك TV على اليوتيوب، أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد وخبر جديد. من قبل 4 أشهر انطلقت نارين لخلق عمل جديد ويتصدر أغانيها الأولى هلا يا سيدي وما في يخبي بشكل كتير سري لتخليه مفاجأة لمتابعينها. فامبارحة نزل هالعمل اللي انتظروا عدد كبير من الناس من قبل 5 أيام. فالأغنية عنوانها عيش حياتك، فكلمات الأغنية كانت تنصح فيها نارين كل الناس لعيش حياتهم وينبسطوا فيها وما يزعلوا على الشي اللي راح، وأنها حياة وحدة ولازم نعطيها حقها. حيث حققت الأغنية نجاح كتير كبير ودخلت ترند في عدة دول، من بينها الترند الثاني بالجزائر وبالسعودية وبمصر، والترند التاسع بالمغرب. والفيديو كليب حقق مليون مشاهدة في أقل من 24 ساعة من تنزيله. عيش حياتك وانبسط فيها، حب وجن ولا تفكر فيها، يلي راحت لا تزعل عليها، لا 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 طلع يلي بقلبك طلع. فالأغنية هالمرة كانت مع سيفان اللي هو بيكون ابن عمتها لنارين المقيم بإيطاليا. بالبنت الإيطاليانا والسورية منسيانا، صحرا مثل ماريوانا، طلعي معي بالسيارة. حيث مشاهد الفيلا والفيديو كليب كانت مصورة في دبي، فشفنا مشاهد في الصحراء وحتى في الفيلا اللي تصور فيها فيديو كليب نارين ومو فلوج Fake Love. شو ما صار عليك بغار، بشتاق لك نار ليل نهار. فكلمات الأغنية كتبها سيفان وتيم، ومونتاج الفيديو كليب كان من طرف نارين بيوتي، حيث ساعدها مو فلوج على تصوير الفيديو كليب في الفيلا تبع دوف كازانوفا، حيث الفيلا والسيارات الظاهرة بالفيديو كليب تابعة لإله. وهون نكون وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسوا تضغطوا على زر ال subscribe لتوصلكم جميع أخبار ال YouTubers أول بأول، وزر ال like لتشجيعنا على تنزيل الأكثر.